كوكو تو الموند، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله راكم كاع بخير. دونك اليوم نروحو نديرو ان غاتو بريستيج يجي بزاف سامبل. دونك هذا المول عجبني بزاف، دونك يولم بزاف بور لي زانيفرسير هكا دي بتي زوكازيون نديروه وساهل. دونك نروحو طريقه التحضير. دونك هنا اليوم الاول حضرت لا غاناش مونتي ديالي، درت 100 غرام تاع الكريمه السائله تجي 35 درجه، بريفيرونس الكريمه السائله تكون مليحه. دونك فوالا انايا هذه اللي درتها شويه ولات ماشي كيما افون مالوغوزمون. دونك معليش معليناش. دونك نديرو 100 غرام كريمه سائله نسخنوها، ابخي كي تغلي نديرو 100 غرام شوكولا ونخليوها في الثلاجه. داكوغ. ابخي نروحو نديرو شوكولا البيضاء، نذوبوها على حمام مريم كوم دابيتود، نضيفو لها شويه زيت ولا حبيتو، سينون سي با اوبليجي. ندهنو الطبقه الاولى، ابخي نديرو في المجمد الطبقه الثانيه. انايا درت زوج طبقات باش ما تجيش بزاف خشينه. دونك هذا المول الي اتخوا بزاف ضيق، الوغ سي بور سا درت زوج طبقات جاو بيان اكزاكت. ابري كي نخلصو كاع الطبقات تاع الشوكولا نروحو نديرو المونتاج. فوالا دونك هنا نروحو نطلعو لا غاناش مونتي ديالنا. دونك درتها في الليل، دوك هذا اليوم الثاني نحيها. كي درت كاع المول الشوكولا المول سيليكون نروح نطلعها افيك ان باتور، نطلعها شويه. دونك نتوما كي تروحوا ديروا بريفيرونس ديروا لا كريم ليكيد تكون لا كاليتي مليحه. دونك هاد لا كريم ليكيد هاد المره ماشي كيما دابيتود. دونك درت هادي، درت ديجا اون اوتر مارك في غاتو تو شوكولا. دونك تشوفوا نخلي لكم رابط تشوفوا يعني لا ديفيرونس كيفاش هذيك طلعت بيان وهذه ما طلعتش مليح. ما عليناش. دونك سي با امبورطون. دونك هاد لا كونتيتي درتها ليا برك، معليش سي با امبورطون. مي لا بروشين فوا كي نعاودها ان شاء الله نعاودها افيك اون كريم ليكيد تكون بلا كاليتي مليحه. دونك اوتر اونتر طون نطلعوا لا شونتيي. لا شونتيي نديرو هكاك نصف كاس، باسكو انايا درت بتيت كونتيتي. نتوما كي ديروا بزاف ديروا كاس. ندير نصف كاس تاع شونتيي مع نصف كاس تاع الماء والحليب، نطلعها افيك ان باتور. ابري نروح نخلطوا لي دو. دونك وعلاش نخلطوا لي دو؟ باسكو لا غاناش تجي بزاف ثقيله اي لا شونتيي بزاف خفيفه. دونك كي نخلطوهم اونصومبل يجي الميلونج هذا يجي بريسك بارفي، يجي بزاف هايل. دونك هنا نحي شويه لا شونتيي برك. واش ندير برك اون سي جامي تجي بزاف ليكيد، الوغ ما نديروش كلش في مره واحده، نديرو بشويه شويه. كي نتحصلوا على القوام اللي حبينا نحبسو. هنا المول ديالي ابخي كي خليته في الثلاجه في المجمد بليتو في الكونجيلاتور، نحيتو نحيو هذوك لي كوتي زياده باش كي نروحو نديموليو ما يكونش المشكل. نعمروه دابور بلا غاناش بلا كريم ديالنا. ابخي نديرو اللوز هنا حمصتو يجي بزاف بنين باللوز، حمصتو وقطعتو بتي مورسو. اي نروحو نكملو بلا كريم. ابري نتوما تقدروا تغلقوا هذا المول، تغلقوه بالشوكولا باش كي تروحوا ديموليو تجي برسك تجي شابه. او ميم طون باش تروحوا تكوليوه فوق الصابلي ما يكونش عندكم مشكل. بيسك انايا دونك درت بتيت كونتيتو بيس موالفه ندير، معليش نتوما غلقوها، غلقوا شويه وما لي كوتي. انايا سي با اوبليجي نغلق، مي لو كان نديرو بور اون اوكازيون نغلقهم كاع باسكو سي ميو.
ابخي كي رديتو الكونجيلاتور المجمد شويه، دوكا نحيتو نروحو نديموليو. دوك نحي لكم وحده تشوفوا كيفاش عامله. دونك فوالا جات بزاف شابه. دونك هذا المول يعني بزاف شباب ما مالوغوزمون ما كانش عنده بزاف سوكسي. دونك انايا ندير الشوكولا هكا في لي كوتي، نتوما تقدروا تغلقوهم وديروا في الوسط الشوكولا وتحطوا كيما حبيتوا. دونك والصابلي درت لكم ديجا لا روسيت في الغاتو بريستيج وسيترون. هذاك الغاتو ثاني بزاف بنين. دونك نخلي لكم رابط ونكتب لكم لا روسيت في صندوق الوصف. وهنا ندير شويه ناكري، نروحو ندهن. حبيت برك ندير ناكري ماشي بديجي. نتوما التزيين يبقى اختياري، تقدروا تخليوه هكا، تقدروا ديروا شوكولا اولي، سي او شوا. دونك حبيت برك ندير شويه ناكري باش يجي هكا شويه شباب. سينون كاين ثاني يديروا اون بتيت مارغريت هكا، اون بتيت فلور دو كوتي ثاني تجي بزاف شابه. دونك اليوم اللي درت هذا الغاتو كانت بزاف سخانه، يفوزي شو. دونك كي درت ناكري دونك تالمون مع ليميديتي، على بالكم كيفاش الشوكولا كي يكون ليميديتي ديغاجي شويه تاع الماء. ابري دونك الناكري هذا ما شدش بيان مالوغوزمون دوماج. مي بون المهم دوت فاصون انا عطيت لكم الوصفه. ابري نتوما تقدروا ديروا المول اللي حبيتو، تزينوا كيفاش حبيتو. دوت فاصون جا بزاف بنين خفيف، يولم بزاف. دونك هنا نخليكم تشوفوا شويه تزيين ونتلاقاو في اخر فيديو. هنا عندي لافيدو، نروحو نديرو شويه. على بالكم كيفاش لافيدو تجيب، تمشي توجور مع لي غاتو بريستيج وتجي بزاف شابه. شريتها ب7000. فوالا سي تو. سينون ماشي حاجه يعني حاجه سهله نديروها بيدينا ونكوليوها. دوكا نقطعو وحده تشوفوها كيفاش عامله في الداخل. ميم الصابلي هذاك جا بزاف هشيش، يعني يولمو الشوكولا مع هذيك لا كريم مع الصابلي جاو اكزاكت. وان شاء الله عجبتكم الطريقه والوصفه لا فيديو. ما تنساوش ديروا ان جيم ولا حبيتو بيان سور، وتبارطاجيو بوركو با يستفيدوا يعني كاع. اي تري بيانتو ان شاء الله نتلاقاو بور دوطخ ريسيت.